السلام عليكم. مؤخرا عجباني فانا ببص شويه. المهم ما علينا، هنعمل النهارده حاجه كده للشعر. مشاكل التساقط كتيره جدا. قبل شيء يا جماعه، مشكله التساقط هي مشكله داخليه، بمعنى ان طول ما في مشاكل انيميا، طول ما في نقص اكسجين اللي هو اصلا المسؤول عن عمليه الحرق. العربيه ما بتمشيش من غير بنزين، البنزين هو الهيموجلوبين. اتحرق يبقى فيه طاقه، يبقى فيه حركه، يبقى فيه شعر، يبقى فيه نمو، في كل حاجه. دي نقطه. النقطه الثانيه، ممكن يكون في مشكله في الغده الدرقيه اللي هي المسؤوله اصلا عن الهيصه دي كلها. طيب انا اللي هيجيني مش هيجيني عشان خاطر يقول له اعمل لي تحليل تي اس اتش او تي 3 والكلام زي كده وندخله في عقد يقول لك ايه التمثال مكلكع ده. خلينا في الواقع، وكلنا كعطارين ان الغالب ان احنا بنشتغل على حاجتين 3 4 اللي هو الحنه والمحتوى اللي المكونات اللي هنبدا بيها الخلطه، وبعد كده نشوف هنعمل ايه. اول حاجه معايا ورق سدر وروزماري او اكليل الجبل او ايا كان المسمى، ورق لوري، قرنفل، في ناس بتضيف حبه بركه، في ناس بتضيف ورق كتير. المهم احنا كل اللي احنا محتاجينه، خلاصه الكلام في الموضوع ده، هو الروزماري والقرنفل. باخد منه معلقه صغيره، خليها معلقه كبيره عشان انا هقول طريقتين، هنعمل منها تونيك وهنعمل منها العجنه بتاعه الايه، بتاعه الحنه. التونيك باخد من المطحون بتاع ده، من الاربع مكونات دول، معلقه كبيره وبغليها في نص لتر ميه واسيبها 12 ساعه، يعني اسيبها من بالليل للصبح، واصفيها بطرحه او شال او شاش اي حاجه، اصفيها ناعم جدا، واخد منها الميه اللي اقدر اعجن بيها الحنه. عجنت الحنه بسيبها في حله او في بوله عليها ستريتش لمده 12 ساعه تانيين. يعني انا عملت الميه دي من بالليل للصبح، ارجع اعمل الحنه من الصبح لبالليل. طيب هسيبها قد ايه؟ قلنا هنسيبها 12 ساعه. طب عايز اعجنها، عجنتها وسبتها وستفت كل حاجه. بجيب بيضه واجيب معلقه عصر ليمون ومعلقه خل، ومعاها ايه تاني؟ معاها ايه تاني؟ بس كفايه. لو في مثلا حد عايز يغير لون او كلام زي كده، بديها سنه دم غزال او كلام زي كده، وارجع اعجنها تاني واسيبها لمده ساعتين، وبعد الساعتين احطها على الشعر لمده 4 ساعات. طيب انا الحنه بطبيعتها ان هي بتنشف الشعر، وفي ناس بتقول لك هي ما بتمشيش معايا وكلام زي كده، بس الحنه من المواد القابضه اللي بتشد الرطوبه، بتشد الميه، بتشيل وجع الراس. يعني في ناس تيجي تقول لك انا شعري مجرد ما بلمسه بيوجعني، ما بقدرش، باجي اشد الشعريه كده ما بستحملش احط المشط حتى كمان. الحنه هتقضي لك على الكلام ده كله، لو حتى في قشره هتقضي لك على القشره. يبقى انا ضربت العصافير كلها بعضها بحجر واحد. طيب باقي ايه تاني؟ انا بعد ما شلت الحنه اغسلها كويس، يكون ببلسم او بشامبو، والمره الجايه هعرض لكم شامبو مفيد جدا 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 بتاع شركه اورفيدا، حاجه مهمه قوي. طيب خلصت الشامبو، خلصت الغسيل وكل حاجه. طيب في عندي ميه اللي هي انا نقيها قبل كده، بحطها في بخاخه واستخدمها بديل الميه، لان الميه بتاعتنا فيها كلور بيأثر على الشعر، وبستخدمها مباشره عليه مع الكريم او الزيت. احنا في عندنا كريم ريحانه، نسيت اقول لكم، في كريم ريحانه عندنا بزبده الشيا، وفي بزيت الروزماري او بخلاصه الروزماري. ده اللي بيستخدم الكريم. اللي ما بيستخدمش الكريم، في عندنا زيت ريحانه برضو لمشاكل التسريح، مسلك قوي جدا. اللي عنده مشكله في التسريح وما بيعرفش يسرح شعره ياخد الزيت ده على ضمانته، ومش هحاسبه غير لما يجرب. التجربه خير دليل. طيب يبقى احنا كده عملنا الحنه، هعملها مرتين. لو قدرت اعملها مرتين في الاسبوع هعملها، لو قدرت اعملها مره واحده والاسبوع اللي بعده اعمل كمان مره، صدقوني بعد العمليه دي لا شعرك هيوجعك ولا شعرك هيتساقط ولا عندك اي مشكله في موضوع التساقط ولا القشره، وخصوصا كمان لما احنا قلنا هنستخدم المكونات بتاعتنا. يا رب اكون قدرت اوصل لكم المعلومه. لو في اي استفسار، احنا موجودين في محل الشيخ العطارين الستاموني بالاس دهليه، هسيب رقم التليفون في الاخر وتواصلوا معانا. والفيديو ده هيبقى موجود على قناه العشاب الصغير، وهيبقى موجود على صفحه شيخ العطارين بتاعه المحل. لو في اي استفسار انتظر تتواصلوا معانا، واشوفكم في تجربه جديده ان شاء الله لاي حاجه بقى تخص الشعر، تخص المشاكل الانثويه. والسلام عليكم ورحمه الله.